الواحد الغفار، والصلاة والسلام على رسوله المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار والأبرار إلى يوم النشور والقرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الكريم وحضرات الحكم وإخواني في الله، موضوع خطبتي في هذه الحفلة السنوية الجائزية ردة ولا أبا بكر لها. أيها السادة الأفاضل، إنه لمن الحقائق العالمية الثابتة أن المسلمين يواجهون في هذا العصر الرهيب كثيرا من التحديات والعقبات والنكبات والصعوبات في العالم كله. فالحضارة الغربية الفاسدة تتحدى، والأفكار الباطلة الخاضعة تتحدى، والثقافة الماجنة الفاحشة تتحدى، والميول الفتاكة المخربة تتحدى، والسياسة العالمية الماكرة الخاضعة تتحدى، والحركات الإرهابية الظالمة تتحدى، والمنظمات العالمية الدجالية تتحدى. ولكن إذا تفكرنا وتدبرنا في جميع التحديات والعقبات، انجلت لنا هذه الحقيقة أن أكبر خطر يمر به المسلمون في هذا العصر هو ردة فكرية وهنية قلبية طمت وعمت في المدارس العصرية والجامعات العصرية والكليات العصرية في المجتمعات الإسلامية. هذه هي الردة غيرت عقولهم وبدلت قلوبهم وخربت أذهانهم ودمرت أفكارهم وحرفت ميولهم ووجهت صدورهم ونفوسهم من الهداية إلى الضلالة ومن الكرامة إلى الذلة والمهانة. فإن العصر الراهن يناديكم ويقول لكم ردة ولا أبا بكر لها. فيا من كان في صدره ضياء القرآن، ويا من كان في قلبه نور الإيمان، ويا من كان همه هداية الإسلام، ويا من كان في فكره سراج الفرقان، اسمعوا نداء الوقت العصيب وتوجهوا إلى صراخ العصر الرهيب، واستيقظوا من سباتكم العميق وأخرجوهم من الظلمات إلى النور، ومن الاضطراب إلى الهدوء، ومن القلق إلى السكون، ومن الضلالة إلى الهداية، ومن الردة إلى العزة. فإن عصر الراهن يناديكم ويقول لكم ردة ولا أبا بكر لها. وآخر دعوانا الحمد لله.